اوه فيديو جديد كل يوم الساعة 10 مساء. ده مدحت معانا. اقول لهم حاجة؟ لا اتكلم، مش خرص هم. اقول ايه ازيكم يا جماعه. كل اول مره جماعة. اطلع على قناه اخويا سمسم. هنعمل فيديو عن بطوط. ازاي يعني هيشرح لكم ازاي قلتوا بطوط. بس قبل ما يبدا هنبدا. قبل ما نبدأ يا جدعان اضغطوا اللايك وشير وسبسكرايب عشان نوصل لأكبر بس انا هقول بقى اصبر بقى. بس يا جماعه قبل ما نبدا يا ريت تدعموا اخويا سمسم وتدعموه باللايكات، دعموه بالسبسكرايبر وكل حاجه يعني. يا ابني هموت من المروحه يا ابني. تمام. قبل ما نبدا يا جماعه يا ريت تدعموه باللايكات والاشتراكات والحاجات دي تمام؟ عشان يوصل لكم كل جديد لسمسم. ابدا يا سمسم. تحت والله افتح يا سمسم. بصوا يا جدعان هو البطوط ده عباره عن ايه اصلا؟ هو عباره عن ميكي ماوس وكابتن مين. انا بصوا يا جدعان، في ناس ما اتفرجتش وقعدت تقول لي اعمل اجزاء منه واعمل وعلم. ده ما بيعملش خالص بطوط، وجبته عشان يعمل بطوط قدامكم، اعلمكم قدامكم. اعمل كده والله ما بيعمل. اعمل ده اقصى حاجه بيعملها. خلاص ده اقصى حاجه بيعملها. خلاص ده اقصى حاجه بيعملها. يعني في فرق اللي هو مثلا بيعملها محمد رمضان. يعني مثلا لما اجي اعمل اهو والله اتعامل سهل، اللي هو مثلا ده ايه، ده بطوط يعني مثلا ايه بتاع تصوير بس حاجه. خلاص بقى مالكش دعوه بدورك كده، خليك قدام الناس خلاص. فاحنا يا جدعان هنقول لكم تعملوا اساسيات ايه وتعملوها. اول حاجه مثلا زي ما قلت لكم انتوا بتعملوا، في ناس بتعملها على الجنب الشمال او على الجنب اليمين، بتعملها على الجنب اليمين. نعملها في النص. نعملها يا عم اخلص بقى. والله ما اعرف. انا ما اعرف. المفروض انت تتعلم. المفروض انت تعلمنا. لا انت بتعملها من هنا كده. لا كده. لا انا كده. بصوا يا جدعان، انتوا بتيجي تطلعوا لسانكم كده. بس انا بس اعلمهم كده. تعملها هنا كده، اعملها كده. ده الشمال كده، تعملها شمال. استنى انت كده بتعملها شمال. في ناس بتعمل، انتوا بتعملوها ايه، يمين او شمال؟ هو ده بيعملها شمال. شوف هو هيعمل ايه. استنى يا رمضان، انا عايز تاخد تعالى خش عشان تقول له ماشي. هو ده بيعملها شمال، انتوا بقى شوفوا بتعملوها يمين او شمال. بعد كده اول خطوه بتعملوها انتوا تحاولوا تتكلموا ازاي. تشوفوا بقى انتوا عايزين تتكلموا ازاي. تعملوا مثلا تقولوا مثلا قالوا الف ب ت س، مثلا الف كده. اللي انت بتشوف الحروف اللي انت عايز تنطقها وبتحرك شفتك، دي اهم حاجه. كانك بتتكلم عادي، بس اللي هو ايه، بتكون حاطط لسانك هنا وانت بتتكلم من شفتك اهو. لسانك ده بيبقى خابط في اللسان من هنا كده. اعملها مثلا اهو بالظبط. انا عايزكم تطلعوها كده، طلعوها واقعدوا اعملوها كتير طول اليوم كده. اعملها تاني مره واحده. لما تحكموا فيها هتلاقي لسانك بيتحكم في الشفه من هنا كده وبيعمل كده اهو. في هوا بيطلع هنا، لسانك بيطلع هنا ويدخل تاني وبعد كده بتبدا تتكلم في الحروف اللي انت عايزها، بس بتضغط لسانك وانت على الشفه من جوه. اضغط على لسانك تتحكم فيه جوه. هوديه فين؟ بص الفيديو بقى، خش اعملوا لسان جوه كده. كده. بس اضغط بقى، حرك لسانك اهو يا مدحت. ما تحركش دي، حرك التاني يا ابني هتيجي من اليمين. طلع. لا في دي انا ما بتحركش. ايوه انا عايز ايوه كده صح اهو. بدا يتحكم اللي هو شفته صح كده. انت كده تعملها صح. انت كده صح. انت لو ضربت طول اليوم على كده انت كده اتحكمت في الاثنين. انت كنت بتتحكم في الاول حاجه في اللي جوه وما كنتش بتتحكم في شفتك. بدأت بيتحكم من جوه وشفتك الاثنين.
فانتوا لما تعملوها كده وتجربوها طول النهار هتبداوا تعملوا شفتكم تتكلموا بقى عادي، مثلا بتطلع بس انت طول النهار بقى اقعد اتدرب هتعملها. وفي اسئله كمان جايه لي بتقول ايه هو انا تعبت وزهقت وبقيت بطلع اصوات تانية خالص غير البطوط. لا، هو انت اعملها اكيد لازم في الاول هو بيطلع اصوات عاديه خالص، انت برضو لما تعملها كده هتطلع اصوات غريبه زي ما هو عمل كده، بس بعد كده بالاستمرار تبدا تتحكم فيها وتعمل حاجات حلوه كتير. وان شاء الله تبقوا احسن من سمسم وتعملوها أكيد. افضل منه كمان. بس دعمونا بالاشتراك وسبسكرايب لايكات بقى وحاجات كتير، واي سؤال اعملوه في التعليقات تحت عشان اعرف انتم عايزين وصلتوا لحد فين بالظبط. وفي فيديوهات تانية تحت كتير بطوط اتفرجوا عليها، في اجزاء انا عاملها، في فيديوهات جايبه 30000 اتفرجوا عليها، اول فيديو انا عامله، فيديو جايب 25000 ده برضه اتفرجوا عليه، وفي فيديو جايب 10000 اتفرجوا عليه، في تحدي كنت عامله انا محمد رمضان ده صاحبي بيعرف يعمله ده برضه جايب، في ناس متفرجه واتعلمت وقالت سهله بالنسبه لهم، انتوا مش عارفين مصعبين الموضوع. اي سؤال وجهوه تحت، واي سؤال تعالوا الانستجرام، واي سؤال تعالوا فيسبوك عادي، اي حاجه او سناب شات او اي حاجه، هسيب لكم كل ده في الديسكربشن تحت. بس كل اللي عايزه منكم لايك بقى وشير وسبسكرايب ولايكات كتير تحت وحاجات كتير عشان كده يعني. فيلا سلام. سلام.